أكبر. وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت. الله أكبر. وإذا النفوس صفجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس. الله أكبر. والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. ما شاء الله سبحان الله.